تاع thon شابه de pizza. Pizza c'est mieux. ال thon ما كان لا كفته لا داك. دبر راسك، انا غادي ناكل thon، انت بغيت تاكل plat كل plat خويا. يا خو مازال ماشي chargeur؟ وين نشري عندنا ولا واحد. اقعد غادي تطفى التليفون photo du jour تروح له. Voilà une pizza, une pizza, y a pas mieux. ما كان لا شاورما ولا viande hachée لا والو، le thon حاجة خفيفة. ومصطفى قال لك جيب، قال له جيب له وحده كوكا باردة. تما راح الريجيم روح. انا قلت له جيب لي غير الهريسه. يا خويا هريسه، انا نبغي الهريسه. فيها شوية هريسه، هرسها هرسها هرسها. ما ديش مايونيز مغني؟ ما تجيش. هذه هريسه هذه. Voilà هذاك الشيء درت. نموت على الهريسه. يا خويا يا خويا راني جيعان. يا المغني لقيت تاعك chargeur؟ ها؟ ديرها عندي انا، تشو ديرها؟ مغني راه يشوف ال chargeur. ديرها عندي. ها d'origine، كي يكون d'origine يطلع، d'origine ما يطلع كيما هذاك عيان وتحوس انا est-ce que البيضة هذيك مليحة. طلعوا ال chanteur يشري ال chargeur تاعه. رانا toujours في العلمه، فطرنا هنا، ضربنا بيتزا خير من داك الدجاج والزيت والزيوت هادو، فاهم عرفتي كيفاه. ضربنا des pizzas خفاف ما فيهمش بزاف تاع الفرماج، ما فيهمش بزاف تاع الفرماج وما فيهمش بزاف تاع الطوماطيس. تما ضربنا الخبز والزيتون، راك فاهم، شوية تاع هريسه mieux que rien، راك فاهم. هما استحفظوا علينا. انا قاعد في ال chanteur راه يشري في chargeur. نشوف مغني ودر ثلاثة تاع نواضر وزوج نواضر كان عندها تاع الشوف، وواحد اخرين Ray-Ban نساهم في ال car من داك راه مرورج. وعاود تمشينا شوية من سطيف منا كدا قعدنا نتصوروا كلش. ثاني كنساو وحدين نواضر ثاني واحد اخرين هذيك تاع بوليس اللي كنت نزعق عليها انا في les vidéos، هادو نواضر بوليس هادو نواضر بوليس ساهم. ومن بعد ونسى ال chargeur في الدار، alors راهم على والديه راك فاهم. دوك لما نسى ال sac à dos تاعو ونسى روحه كاع، خفتها غير نسى روحه انا في جميلة يتودر لي تما قاعد نحوس عليه. والله كاكو chanteur شوف 4 سوايع والله العظيم نتفكر 4 سوايع تاعنا اللي كانت في ال centre-ville. شوف هاي 4 سوايع، شوفوا لا شرا ولا ما شراش parce que غادي نباتو هنايا. صاي عندك شيء vérifier la connexion de votre chargeur. هيا دير حسابك دير حسابك. ماشي d'origine والله d'origine غادي تلقاه الاخر شوية كاين واحد d'origine. واه غادي تلقى d'origine في الطابس تاعك. ماشي انا انا عندي واحد في تاع انا نشري تما زيادة. تحتاجو في الخدمة، تحتاج surtout chargeur زيد. ايه انا نخدمو ثاني، نخدمو ثاني لازم كي déplacer لازمك chargeur، فهمت؟ في الدار لازمك chargeur، في الطوموبيل لازمك chargeur. تما نوضرو ال chargeur. شو ال chargeur؟ هيا بصحتك مغني. حرست ودرة حرست ودرة ها. درت نواضرك. امو درت 3 نواضر اليوم اخي. 3 تاع نواضر، زوج في البيس وواحدة في الترام. زدنا 5000 مرة خلينا فولت عليك انت الاول كان في ساعة. الله يبارك. رانا عاد كي فولنا عليك. باين انا بيا منا وخرج خرج خرج. انا من الماكلة جيت عندك directement قلت انا نوضع عند صاحبي. هاي عندك 5000 تما؟ لا هذا مكان. ها ربي يحفظك ان شاء الله. هيا لحفتكم هيا صحيتكم. هيا بصحتك تودر ها. اروح منا اروح صحيت. احرس تودر ها. احرس تودر خيرك. لا تودر هذا هي. البنية. شحال هذه ال 35؟ توفيق خاصها حبه، خاصها صنداله. توفيق شحال يلبس؟ نعيط لامه. كالصنداله تاع الصغيرين، ها شوف الصنداله هذه، الصنادل هذوك كاين غير هاك كيما نهار صندالات صغار، صندالات كاين صندالات بلاستيك تحوس جميل. ها راهم ها صايب. شحال يلبس؟ شوف شحال يلبس هو. نعيط لامه هو. شحال داروا هادو؟ الصغيرة 195 موديل هذا. والاخرين؟ الاخر الصغير تاعو دير 165، كاينه هذه دير 150، 250 اللي تحت هذه. واحد كيما هكاك اديداس تاع خلاج تاعنا وماشي تاعهم. السلام عليكم. عطي الكويت على كل نوع. زهرة كان عندي حبة كيما هاك في ال blanc. اجاكس امستردام. واه واه ايدن بارك. انت راك حوس على ايدن بارك، على هذا تاع الحلوة ايدن بارك. بوس ثاني شباب، هذا ثاني شباب خا مايك. كوتشي ها سربيطار. هذا شحال؟ حسبوك 250 270 ولا شحال هذا؟ كاين اللي مازال فيه les tailles، كاين اللي خلاص يعني. كيما ثاني L XL ولا XL؟ انت L جيك. هذا رانا مولينا انا chanteur، درنا un petit tour، قعدنا نشوفو بقاش غير هو سومه هذاك بالك plus كاع. لا تاع الماء نلقاه رخيص. لا العلمة تاع شي يليق quantité كبيرة، وليق واحد يكون يعرف، راك فاهم. حبينا نشرو حبه منا توشي ونتوشي النار ولد عمي، عرفونا مع الهضرة، سقسونا مع الهضرة كلش. سطيف برد الحالة. السلام عليكم سطيف الشيخ. ايه الله يسترك. هاي صايب بدينا نتلفو. راك خارج ديك direct العاويه. العاويه.